بسم الله الرحمن الرحيم. يا نفاح يا مرتاح هو المعافي الباقي، يا علي يا شامخ هو المعافي الباقي، يا باعث يا وارث هو المعافي الباقي، يا طالب يا غالب هو المعافي الباقي، يا مفتح الأبواب هو المعافي الباقي، يا لطيف يا خبير هو المعافي الباقي، يا بصير يا ظهير هو المعافي الباقي، يا مفرج يا ناصر هو المعافي الباقي، يا باعث يا وارث هو المعافي الباقي، يا منعم يا مفضل هو المعافي الباقي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير. فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون، وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون، يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي، ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون. بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء، وهو السميع العليم. هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم. اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك. يا نفاح يا مرتاح هو المعافي الباقي، يا علي يا شامخ هو المعافي الباقي، يا باعث يا وارث هو المعافي الباقي، يا طالب يا غالب هو المعافي الباقي، يا مفتح الأبواب هو المعافي الباقي، يا لطيف يا خبير هو المعافي الباقي، يا بصير يا ظهير هو المعافي الباقي، يا مفرج يا ناصر هو المعافي الباقي، يا باعث يا وارث هو المعافي الباقي، يا منعم يا مفضل هو المعافي الباقي. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. حميم. تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم، غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول، لا إله إلا هو إليه المصير.
فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك يا نفاح يا مرتاح هو المعافي الباقي يا علي يا شامخ هو المعافي الباقي يا باعث يا وارث هو المعافي الباقي يا طالب يا غالب هو المعافي الباقي يا مفتح الأبواب هو المعافي الباقي يا لطيف يا خبير هو المعافي الباقي يا بصير يا ظهير هو المعافي الباقي يا مفرج يا ناصر هو المعافي الباقي يا باعث يا وارث هو المعافي الباقي يا منعم يا مفضل هو المعافي الباقي حسبنا الله ونعم الوكيل حسبنا الله ونعم الوكيل حميم تنزيل الكتاب من الله العزيز العليم غافر الذنب وقابل التوب شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير فسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم هو الأول والآخر والظاهر والباطن وهو بكل شيء عليم اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم اللهم اكفني بحلالك عن حرامك وأغنني بفضلك عمن سواك